بئر كولا. كان الاتحاد السوفيتي يطلق مشروعه لاستكشاف قشرة الأرض، وهو بئر كولا، لحفر أعمق حفرة داخل قشرة الأرض، وذلك بمدينة زابوليارن في الشمال الغربي من الاتحاد السوفيتي. بدأ الحفر بمشروع كولا في 24 من مايو في عام 1970 مستهدفا 15,000 متر تحت الأرض، وتوقف الحفر في عام 1983 عندما وصل عمق الحفر إلى 12,066 مترا، محطما بذلك الرقم القياسي العالمي لأعمق ثقب تم حفره في الأرض على الإطلاق. وتوقف الحفر بعدها لمدة عام للاحتفال بالحدث. وبسبب التباطؤ في الحفر حدث انهيار للتربة حول الحفرة، مما تسبب في سقوط كمية كبيرة من التربة أفقدت الحفرة 5,000 مترا من عمقها، مما تسبب في استكمال الحفر بعد ذلك من عمق 7,000 مترا تقريبا. اكتمل الحفر في عام 1989 مخلفا ثقبا عمقه 12,262 مترا. برغم أن الحفر لم يبلغ العمق المستهدف من البداية، إلا أنه توقف لارتفاع درجة الحرارة عما هو متوقع، إذ بلغت حوالي 180 درجة مئوية، مما يعني ارتفاع تكاليف الحفر بشكل مبالغ فيه. توقف تمويل المشروع بعد انهيار الاتحاد السوفيتي، وخلف بضع شائعات أثارها الإعلام وقتها حول أصوات صرخات بشرية تأتي من أسفل الحفرة. تم غلق المشروع رسميا في عام 2005، وبيعت كل معدات الأبحاث كخردة، وفي عام 2008 تم ردم الحفرة. ورغم ذلك وصل المشروع إلى نتائج هامة أتاحت هذه التجربة الكشف عن أسرار كثيرة. عندما بلغ عمقها 9,450 مترا تم اكتشاف مكامن غنية بالذهب والماس، كما استطاع العلماء تقدير عمر كوكب الأرض ب105 مليار سنة. كما تم اكتشاف كميات ضخمة من غاز الميثان في أعماق الأرض، حيث كان يفترض ألا يوجد هناك أي شيء حيوي، وهو ما اقتضى إعادة النظر في نظرية المنشأ البيولوجي للنفط والغاز. كما تم اكتشاف المياه المعدنية الساخنة في الحفرة، الأمر الذي فند النظرية قائلة أنه لا توجد مياه في المناطق الصخرية، وأنه لا يمكن الحصول على المياه من الصخور. كما عثر العلماء على أحافير مجهرية تعرف باسم العوالق لمجموعة متنوعة من 24 نوعا من النباتات والخلايا البحرية. وكشفت دراسة أجراها علماء مركز كولا للبحوث عندما طلب منهم أن يدرسوا عينة من تربة القمر التي عادت بها سفينة فضائية سوفيتية من القمر، أن هذه العينة بنفس مواصفات التربة التي استخرجوها من باطن الأرض من عمق يتراوح بين 3 و4 كيلومترات، مما يعزز الفرضية القائلة بأن القمر والأرض كان شيئا واحدا في وقت ما. ظهرت مخاوف نظرية قبل الحفر من حدوث زلازل أو كوارث ناتجة عن العبث بالقشرة الأرضية، وحتى مخاوف من خروج أشباح أو شياطين. وتزعم بعض الروايات أنه خلال عمليات الحفر في مشروع كولا قام العلماء بإنزال ميكروفونات شديدة الحساسية في الحفرة لسماع حركات طبقات الأرض، ولكنهم ذهلوا لما سجلته الميكروفونات، حيث رصدوا أصواتا غريبة وصراخ الملايين من الناس. كما روي أنهم شاهدوا أطيافا شبحية لخفافيش من داخل الحفرة، وكأنهم تلقوا رسالة من عالم آخر. ونشرت الصحف الفنلندية والسويدية قصصا وحكايات مخيفة عن الواقعة، وتؤكد تلك الروايات أن الروس أطلقوا سراح الشياطين من الجحيم. ومما زاد من انتشار هذه المزاعم المقال الذي نشرته صحيفة إمنستا الفنلندية عن حفرة كولا، ومقابلة لها مع مدير مشروع الحفر الجيولوجي دكتور ديمتري أزاكوف، حيث أكد للصحيفة حقيقة هذه المزاعم، وأن الجيولوجيين كانوا مذهولين بعدما حفروا عدة كيلومترات في عمق القشرة الأرضية وسمعوا أصواتا لآلاف بل ملايين البشر الذين يصرخون. وتضخمت أحداث القصة عندما روج أستاذ مدرسة نرويجي يدعى أغا راندلين عن مخلوقات تشبه الخفافيش تخرج من الحفرة، وانتشر الخبر على شبكة الإنترنت كالنار في الهشيم، مع تسجيل صوتي يزعم أنه نفس التسجيل الذي التقطه علماء الأرض عندما أدخلوا ميكروفونات حساسة في الحفرة.
أطلق الكثير الشائعات عن السبب الرئيسي لتوقف المشروع في بئر كولا، وهو سماع أصوات بشرية تحت باطن الأرض، وأن الشياطين التي بداخله هي التي أوقفت العمل على تعميق بئر كولا. ولا يزال الكثيرون يعتقدون أن هذا البئر هو بوابة الجحيم للعالم السفلي. هرم خوفو. هرم خوفو هو أحد عجائب الدنيا السبع، وطالما تساءل الكثيرون ماذا يوجد أسفل الهرم، وهل هناك بوابة لطريق أسفل الهرم الأكبر خوفو تقود إلى العالم السفلي تحت الأرض؟ يعتقد العديد من العلماء والمفكرين والكتاب والباحثين من الشرق والغرب على حد سواء القديم والحديث أن هناك أنفاق وكهوف وسراديب تقع تحت سفح الهرم الأكبر في مصر، وأنها تؤدي إلى العالم السفلي تحت الأرض. وهذا ما يعترف به بعض علماء الآثار والمصريات في العصر الحديث، حيث يقولون أن في قاع الهرم الأكبر في مصر ما زالت هناك أنفاق وكهوف وسراديب لم تكتشف حتى الآن. إن الحضارة المصرية القديمة يزيد عمرها عن 7000 عام، وهناك الكثير من الآثار والأدلة على أن قدماء المصريين كانوا من بين الشعوب والأمم الذين آمنوا بوجود العالم السفلي أو أرض تاتن، الأرض المغمورة التي غمرتها المياه، وكانوا كذلك يعتقدون أن العالم السفلي له حارس وهو أنوبيس، وهو رجل برأس ذئب. وبعض علماء الآثار وعلماء المصريات الغربيين يعتقدون أن الهرم الأكبر في مصر به أنفاق وأقبية أسفله تؤدي إلى العالم الداخلي تحت الأرض، ويعتقدون أن قدماء المصريين كانوا على اتصال مع سكان العالم الداخلي تحت الأرض. ويقولون ربما غزا بلاد مصر القديمة غزاة من العالم السفلي والمتحالفين مع أمم وشعوب يأجوج ومأجوج شعوب العالم السفلي، لدرجة أن قدماء المصريين اعتقدوا أن نهر النيل ينبع من هضبة العالم السفلي تلك الأرض المغمورة. وبالتالي يمكننا أن نعرف أن قدماء المصريين آمنوا بالأرض المغمورة أرض العالم السفلي، وربما التقوا بأمم وشعوب يأجوج ومأجوج ودول أخرى. وهذا يعني أنه كان هناك نوع من العلاقات بين الأمم وبين شعوب يأجوج ومأجوج وقدماء المصريين في ذلك الوقت. وتوجد أدلة كثيرة يؤكدها العلماء والمفكرين من الكتاب والباحثين تثبت ذلك. يقول الكاتب محمد عارف في كتابه سكان تحت الأرض نقلا عن دكتور بول لورانس الذي يقول أن الكرة الأرضية بها 5 مداخل تحت سطح القشرة الأرضية تقود إلى العالم السفلي. الأول يقع في القطب الشمالي، والثاني يقع في القطب الجنوبي، والثالث في مثلث برمودا في المحيط الأطلسي، والرابع يقع في المحيط الهادي، أما الخامس فيقع في أسفل هرم خوفو الهرم الأكبر في مصر. وأضاف أن أي اتصال بالأجسام الموجودة داخل الهرم يتم من خلال هذه الفتحات فقط. أشار الكثير من علماء المصريات أن هناك أنفاق لم يتم اكتشافها تحت الأهرامات بعد، ويعتقدون أن الفراعنة كانوا على اتصال مع سكان باطن الأرض، وكان الفراعنة يؤمنون بوجود مصر العليا والسفلى والعالم السفلي أرض تاتن. وربما فتح المصريون القدماء بلاد ما تحت الأرض، وقاموا بغزو ذلك العالم الداخلي تحت الأرض من أمم بما فيهم شعب يأجوج ومأجوج، وأنشأوا في باطن الأرض مملكة تلحق بأرض مصر، حيث يقولون أن ملوك أرض العالم السفلي الذين يسمونه أرض تاتن أي الأرض المغمورة هما بتاح وأوزوريس. وكلمة بتاح في اللغة الفرعونية تعني الفاتح، لذلك ربما غزا بتاح بلاد ما تحت الأرض وحكمها. وكان الفراعنة يعتقدون أن حارس العالم السفلي من أرض تاتن تلك الأرض المغمورة هو رجل من أمم وجوه الذئاب واسمه أنوبيس. ويمكننا أن نرى نقوش أنوبيس حارس العالم السفلي على الجدران الفرعونية، حيث رجل برأس ذئب. ولم يقتصر الأمر على الفراعنة الذين آمنوا بأرض العالم السفلي التي يحرسها أنوبيس أرض تاتن، بل بالأحرى آمن الفراعنة بطبقات السماوات ال7 والأراضي ال7، وكذلك اليونانيون والبابليون. ويقول الآشوريون أن الجزء الداخلي من أرضنا يتكون من 7 طبقات، ومن المعروف أنه كان هناك 4 ملوك يحكمون الأرض من مشرقها إلى مغربها، مؤمنان وكافران. وأما المؤمنان فهما سليمان عليه السلام وذو القرنين،
وأما الكافران فهما النمرود وبخت نصر. يشير هذا إلى أن الفراعنة والبابليين كان لديهم معرفة بالأراضي السبع الموجودة في أعماق الأرض، وكانوا يؤمنون بوجودها المطلق. لذلك تم بناء برج بابل العظيم من 7 طبقات، وكذلك حدائق بابل المعلقة مبنية من 7 طبقات. وهذا ما تؤكده بعض الديانات أن الأهرامات الموجودة في كل مكان في العالم ما هي إلا مداخل للعالم السفلي. هناك العديد من الأهرامات المنتشرة في عدة دول في العالم مثل مصر والسودان والصين والمكسيك والبوسنة.